سؤال كده أنا متأكدة إنه عدى على ناس كتير مننا في وقت ما. ليه أكتر شخص بنتعب علشانه هو أكتر شخص بيتجاهلنا؟ وليه لما نلاقي حد كويس وبيقرب بجد بنحس بملل أو إن الموضوع عادي يعني، لكن الشخص اللي بيبعد هو ده اللي بيخطف تفكيرنا؟ الأسئلة دي ممكن تبان رومانسية، بس الحقيقة إنها بتكشف ميكانيزم نفسي معقد جدا شغال جوه دماغنا كلنا. فمهمتنا النهاردة مش إننا نتكلم عن العلاقات وخلاص، لأ، مهمتنا نفهم نفسنا. هنغوص في الأسباب اللي بتخلينا ساعات نلخبط بين القلق والحب، ونسمي الوجع شغف والراحة ملل. والموضوع ده بالذات مهم جدا، لأنه مش مجرد حكايات بتحصل، لأ، ده نمط حياة بيستنزف ناس كتير قوي، بيخليهم يلفوا في نفس الدايرة لسنين. وفهم الآلية دي هو حرفيا أول خطوة عشان أي حد يحرر نفسه. التحليل اللي معانا النهاردة بيقدم رؤية جريئة ومباشرة، بتقسمها لمجموعة محاور، كل محور بيكشف طبقة جديدة. وخليني أقولك إن بعض الطبقات دي ممكن تكون صادمة شوية. الفكرة مش إن الشخص بيختار غلط وخلاص، الفكرة إن عقله متبرمج إنه ينجذب لسيناريو معين. بالظبط، هي دي نقطة البداية، بتشيل اللوم من على الشخص. بصي، العقل البشري عنده هوس بحل الألغاز، فلما بيقابل سلوك غامض زي التجاهل أو الاهتمام اللي بيجي يروح، مش بيشوفه كعلامة لعدم الاهتمام، لأ، بيشوفه لغز لازم يتحل. لغز؟ أيوة، حالة هو ليه بيعمل كده دي هي أول خيط بيتشد في شبكة التعلق. العقل بينشغل بحل اللغز ده أكتر ما بينشغل بتقييم العلاقة نفسها. وهنا بقى بندخل في التمييز الأهم اللي التحليل بيشرحه، الفرق بين الحب والتعلق القلق. بيقولوا إن الحب الحقيقي الصحي بيخلق شعور بالأمان، لكن الانجذاب اللي بنتكلم عنه ده بيخلق توتر وقلق مستمر. السؤال بقى، ليه بنترجم التوتر والقلق ده على إنه يعني إحساس قوي أو كيمياء؟ لأن حالة عدم اليقين دي بتشغل الدماغ بأقصى طاقة. الدماغ بيبقى في حالة تأهب على طول، تحليل لكل كلمة، انتظار لرسالة، مراقبة لكل تصرف. النشاط الذهني المكثف ده بيخلق إحساس وهمي بالعمق. بنحس إن العلاقة دي مهمة جدا لمجرد إنها واخدة كل مساحة تفكيرنا. يعني الهوس ده مش دليل حب؟ لا، ده محاولة يائسة من العقل إنه يسيطر على موقف خارج عن سيطرته ويثبت قيمته للطرف التاني. وده يوصلنا للحتة الأخطر في المعادلة كلها، حتة كيمياء الدماغ. كلنا فاكرين إن الدوبامين هو هرمون السعادة، بس التحليل هنا بيقول لأ، الدوبامين هو هرمون الترقب. تماما، دي أكبر غلطة بنقع فيها. الدوبامين هو هرمون التحفيز، بمعنى أصح دماغنا بيكافئنا على توقع المكافأة، مش المكافأة نفسها. وده معناه إن الحاجة اللي مش مضمونة بتثير الدماغ أكتر بكتير من الحاجة الثابتة والموجودة. زي إيه مثلاً؟ فكري فيها كده، زي ما تكوني طالبة أوردر أونلاين، متعة إنك كل شوية تعملي ريفريش لصفحة التتبع ساعات بتبقى أكتر من لحظة وصول الأوردر نفسه. الدوبامين هو هرمون الريفريش ده، هرمون الترقب. إيه علاقة ده بالعلاقات؟ الإدمان هنا مش بيبقى للشخص، بيبقى لحالة الترقب اللي بيخلقها غيابه وظهوره المفاجئ. الآلية دي اسمها المكافآت المتقطعة، هي نفس المبدأ اللي بيخلي ماكينات القمار إدمانية. إزاي؟ لو عارفة إن كل مرة هتبعتي رسالة هيرد فوراً، الموضوع بيبقى روتيني. لكن لما الرد يجي مرة بسرعة، ومرة بعد ساعات، ومرة ما يجيش خالص، مخك بيدخل في حالة هوس، بيفرز دوبامين أكتر وهو بيترقب الرد المحتمل. العقل بيتلخبط حرفياً، وبيبدأ يربط القلق ده بالمتعة، يفتكر التوتر إثارة والخطر شغف. ياه، ده شيء محبط جدا. معناها إننا ممكن نكون السبب في تخريب علاقات كويسة لمجرد إنها مريحة زيادة عن اللزوم؟ وده بيجاوب على سؤال ليه بنمل من اللي بيحبنا بجد. بنمل عشان مفيش دراما، مفيش مطاردة، مفيش جرعة الدوبامين اللي أدمناها. بالظبط. اللي بيحصل مش إن الحب راح، لأ، اللي بيحصل إن العقل المدمن للتوتر بيحس إنه زهقان. الشخص ده اتعود يحب وهو قلقان مش وهو مطمئن، فلما بيلاقي الطمأنينة بيترجمها غلط، بيفتكر إن المشاعر اختفت، بس اللي اختفى هو القلق. طب لو الموضوع بالخطورة دي وفي كيمياء وإدمان، أكيد ليه سبب أعمق. المصادر هنا بترجعنا خطوة لورا للماضي. وهنا بنوصل لفكرة ممكن تكون صادمة شوية، اسمها الألم المألوف. لما شخص بينشأ في بيئة فيها عدم استقرار عاطفي،
يعني اهتمام الأهل كان متقلب مثلا، أو مر بعلاقات مؤذية في بداية حياته، عقله اللاواعي بيتبرمج على إن الحب هو قلق. فبيحس إن الأمان ده شيء غريب عليه. بالظبط. الطمأنينة والأمان بيحسسوه إن في حاجة غلط، حاجة مش حقيقية. ده عامل زي اللي بيفضل في وظيفة بيكرهها لمجرد إنه عارفها وبيخاف من المجهول بتاع وظيفة تانية ممكن تبقى أحسن. منطقة الراحة بتاعتنا مش دايما مريحة. تماما. العقل بيميل لإعادة تمثيل السيناريوهات القديمة، لأنه بيعتبر المألوف أسهل من المجهول، حتى لو المألوف ده مؤلم. العقل اللاواعي بيحاول يصلح الماضي عن طريق تكراره، بيدور على شخص يتجاهله بنفس الطريقة على أمل إنه المرة دي يقدر يكسبه. وطبعا ده عمره ما بينجح، وهنا الألم بيتحول لبيت، منطقة راحة نفسية مشوهة. طيب إزاي نكسر الدايرة المرعبة دي؟ التحليل بيقول إنها مش سهلة لأننا بنحارب برمجة قديمة. أول خطوة وأهم خطوة هي مجرد الملاحظة، الوعي، إن الشخص يبدأ يراقب نفسه من غير ما يحكم عليها. يسأل: مين اللي بيشدني؟ وليه؟ إمتى انجذابي بيزيد؟ يعني يمسك نفسه متلبس؟ بالظبط. لو لاحظ إن الانجذاب بيوصل لأقصاه لما الشخص التاني بيبعد، وإن اهتمامه بيقل لما الشخص التاني بيقرب، فدي مش إشارة حب، دي إشارة إن الجرح القديم هو اللي صحي وهو اللي ماسك الدفة. واللي بيصلح الجرح ده مش شخص تاني، لكن وعيك انت واختياراتك وقدرتك على وضع حدود. وهنا بنوصل لنقطة تحول حقيقية. في فكرة قوية جدا في التحليل ده بتقول الانجذاب مش بوصلة، يعني مش كل اللي بننجذب له صح لينا. الانجذاب مجرد إحساس وممكن يكون متبرمج غلط. تماما. البوصلة الحقيقية المفروض تكون الأفعال الثابتة، الراحة النفسية، الاحترام، الوضوح. ودي دعوة إن كل واحد فينا يفكر في مشاعره بصدق. هل ده حب حقيقي ولا محاولة لتعويض نقص جوايا؟ هل ده شغف ولا مجرد خوف مرعب من الفقد؟ الاعتراف ده صعب. صعب بس بيحرر. أول خطوة للعلاج هي إننا نسمي الحاجة باسمها الحقيقي. ده مش حب معقد، ده تعلق قلق. دي مش كيمياء، ده إدمان دوبامين. وبعد الوعي ده بتيجي مرحلة القرارات الصعبة. التحليل هنا بيقدم رسالة مباشرة جدا، بيقولك الشخص اللي بيتجاهلك مش لغز محتاج تفكه، هو غالبا مش مهتم. وبيكمل إن الحب مش اختبار أعصاب ولا لعبة شد وجذب. لو حاسس إنك مش مرتاح، إنك قلقان طول الوقت، دي أهم إشارة في الدنيا. وتجاهل الإشارات دي تمنه غالي جدا، بيؤدي لتعلق أكبر، انكسار أعمق، وفي الآخر فقدان كامل للذات. الشخص بيفضل يغير في نفسه عشان يرضي حد مش شايفه أصلا. الرسالة هنا واضحة: قيمتك كإنسان مش محتاجة إثبات من حد بيعاملك كخيار ثانوي. والكلام ده بيلمس نقطة مهمة قوي، وهي إن الوعي ده صعب. في ميل عام للتبسيط العلاقات وتقديم نصايح سطحية زي اتقل أو اتنشوا، لكن فهم النفس والتعافي من الأنماط دي محتاج عمق وجرأة. فعلا. وده سبب أهمية التحليلات النفسية العميقة اللي زي دي. هي مش بتدي حلول سحرية، لكنها بتدي نور، بتساعد الناس تفهم نفسها بصدق بدل ما تخدعها بأوهام رومانسية. الهدف من المعرفة دي مش مجرد معلومات بنتسلى بيها، لأ، دي ممكن تكون سبب في تغيير طريقة تفكير كاملة، أو إنقاذ شخص من ألم كان ممكن يستمر معاه لسنين. وبنوصل للتلخيص النهائي، الفكرة اللي بتلم كل الخيوط. التحليل بيقول مش كل اللي بنحبه لازم يكمل معانا، ومش كل اللي بيشدنا يستاهل وقتنا وطاقتنا، وإن أقوى قرار ممكن أي حد ياخده هو إنه ينسحب، مش لأنه ضعيف، بالعكس لأنه بقى واعي كفاية إنه يختار راحة باله. وبيختم بالتفريق الحاسم بين الحب الحقيقي والوهم. الحب الحقيقي بيختارك بوضوح، بيظهر في أفعال، بيثبت نفسه. لو كل ده مش موجود، يبقى اللي بنحس بيه ده مش حب، مهما كان الإحساس قوي. والفكرة الأخيرة اللي بيسيبها التحليل قوية جدا: الهدوء مش دايما ممل، أحيانا الهدوء هو النجاة. وكل شخص يستاهل يوصل للنجاة دي، مش يفضل في مطاردة بتستنزفه. بعد رحلتنا دي في كيمياء الدماغ وبرمجة الماضي، يمكن السؤال الأهم اللي نسيبه للمستمع يفكر فيه مش بس ليه بننجذب للناس الغلط، لأ، السؤال الأهم هو لو اكتشفنا إن بوصلة الانجذاب بتاعتنا كانت عطلانة، إيه هي البوصلة الجديدة اللي هنصممها لنفسنا ونستخدمها عشان نوجه اختياراتنا وعلاقاتنا من النهاردة؟